بالبداية حابب ذكركم يا شباب بالموقع الجديد اللي عملته الشركة، فيه العملة الجديدة، فيه الموارد كلها القديمة، البلاتينيوم، الذهب، الفضة، ال memorium، microchip، وحتى المفاتيح. حتى اللي بدها حابب تشتري العروض من جوا اللعبة، فيك تشحن العملة الجديدة ال dGEM بكمية إضافية من الموقع، وبعدين تشتريها من اللعبة عن طريق العملة الجديدة. بتوفر على حالك شوي. ولتدعموني ولو بشي بسيط، لا تنسوا تستعملوا الكود تبعي، تحطوه بالخانة هون بعد ما تختاروا أي عرض بدكم إياه. الكود الخاص فيني هو Black Eagle، حطوه هون واعملوا متابعة، ويعطيكم ألف عافية. السلامة.